السلام عليكم الإخوان. وصلنا للباراغراف ديال la classification et les principales régions climatiques du monde. المهم قبل ما نبداو ما تنساوش جيم او لا جو نيم با، وما تنساوش تابوناو، واللي عنده شي سؤال يخليه في الكومونتير. دونك غادي نبداو في la classification et les principales régions climatiques du monde. Donc le climat d'un endroit représente un composite du temps dominant à long terme qui se produit à cet emplacement. Le climat peut être défini comme étant les conditions moyennes qu'il fait dans un endroit donné, température, précipitation, calculées d'après les observations de moins 30 ans. يعني الكليما شنو هو؟ الكليما هو واحد ليطا موين في واحد لا ريجيون، كيمكننا نقولوا الكليما على واحد لا ديوغي اللي هي لون. شحال هي هاد لا ديوغي اللي هي مون اللي هي لون اللي هي 30 طون كالكولي دابخي لوبسيرف دو موان 30، يعني على الاقل تكون 30 عام. مثلا نقولوا بان الارض فيها واحد لو كليما شود، الا كان داك لو كليما شود فيه فات لينا 30 عام، نقولوا بان الكليما كان شود. يعني الكليما حنا كنحددوه حيت الكليما خصو واحد المده طويله، الارض كدوز بواحد الحاله تكون كدوز بواحد الحاله ديال الطقس اللي هي طويله بزاف، تقدر تكون 30 عام، 40 عام، 40 الف سنه، 400 الف سنه. هذا كنسميو ان كليما. La structure en zone parallèle et l'équateur constitue le trait fondamental de la répartition des climats terrestres. Cependant, celle-ci est modifiée et parfois occultée par la répartition irrégulière des mers, des terres et des reliefs qui engendrent une azonalité des climats. Donc, هنا في هاد الخريطة هادي عندنا le domaine de température. هنا هو l'équateur. هنا عندنا les tropiques، هذا وهذا جاو حدا l'équateur. هنا عندنا لو دومين تومبيري يعني الجو معتدل. هنا عندنا الجو استوائي، هنا الجو معتدل. هنا عندنا الجو قطبي يعني البرد، دومين فخواد ودومين فخواد تاع هنايا. هادو هما لا ليميت ديال هاد لي زون، هادو لي زون فخواد و لي زون شود، هما هادو لي ليميت ديالهم. هادو هما لي ليميت ديال لي زون فخواد اي لي زون شود. ما بين لا زون شود و لا زون تومبيري كاين هاد لا ليميت هادي، وهنا ليكواتور. fondamental de la répartition du climat terrestre. وهذا هو اللي كيحدد لينا لو كليما ديال الارض كامله، ليكواتور. يعني الا كانت الشمس ضاربه فيه مزيان وكانت الحراره مزيان، يعني حتى الارض كامله غادا تسخن. كانت ليكواتور برد، الشمس بعيده عليه او لا شي حاجه بحال هكا، ولا بدي فاكتور استرونوميك غادي نوصلوا لهم في لي باراغراف جايين، دونك حتى الارض حتى هي غادي تبرد. يعني ليكواتور هو اللي كيتحكم لنا في الكليما ديال الارض كامل. Cependant, celle-ci est modifiée et parfois occultée par la répartition irrégulière de la mer, des terres et des reliefs qui engendrent une zonalité des climats. Les facteurs influençant la répartition. Les facteurs influençant sur la répartition de la climat هي الحوايج اللي كتأثر لنا على الكليما، الحوايج اللي كتأثر لنا على الكليما ديال الأرض. دونك كاينين لي غولييف، كاينين les courants marins. Donc كاينين جوج، les reliefs et les courants marins. Les reliefs, en plus de la diminution de la température avec l'altitude, les reliefs a une grande influence sur les précipitations. مع l'altitude شنو قلنا احنا مع l'altitude؟ قلنا لي بريسيبيتاسيون. انا مع l'altitude شنو قلنا؟ مع الارتفاع قلنا البروده كتزاد. احنا غدا الدنيا غدا وكتبرد، حنا كنطلعوا الفوق والدنيا غدا وكتبرد. يعني
diminution de la température. Le relief a une grande influence sur les الغولياف يعني التضاريس سواء الجبلية أو أو مثلا التلال، هادو عندهم كي انفلونسيو على لي بريسيبيتاسيون. وخير مثال لذلك هو جبال الهيمالايا. مال هاد جبال الهيمالايا؟ هاد الجبال الهيمالايا بعدا شنو هما جبال الهيمالايا؟ هو ان الصفيحة الهندية تلاقات هي والصفيحة اورازياتيك، منين تلقاو بيناتهم شنو وقع؟ تضغطوا، منين تضغطوا بيناتهم وقع لينا واحد لو بليسمون ديال سميتو ديال لو ميليو تماك، وطلعوا لنا جبال الهيمالايا، وارتفاع ديالهم راه معروف، راه فايتين 8000 وشي حاجه كيلومتر. هما اعلى الارتفاعات اللي كاينين عندنا حنا كاع في العالم. هاد جبال الهيمالايا هما كيأثروا على لو كليما ديال الارض كامل. علاش كيأثروا على الكليمه ديال الارض كامل؟ انا دابا كنخرج لكم شي شويه على هذا الشيء هذا باش نعاود نردكم لهذا الشيء هذا وتفهموا شنو كاين. دابا نمشيو لهادي ونرجع لكم واخ باش تفهموا مزيان. دابا عندنا هذا الجبل هذا هما راسمينو لينا داير هكا ياك، الهواء كيجي بحال هكا سخون، الهواء كيجي سخون مثلا هاو اوميد، جاي سخون و اوميد، شود اي اوميد. ملي كيوصل لهنا تيطلع لحدو غادي وكيطلع في لالتيتود، هو غادي وكيبرد. ملي غيبدا يبرد اشنو غيوقع ليه؟ غيخلي لنا هنا الغيوم. يعني حنا قلنا ملي كيكون طالع شنو كيوقع؟ غيخلي لنا الغيوم. علاش؟ حيت ديك لوميديتي اللي هز معاه كيكون ساتوري، وما حدو غادي وكيطلع هو كيولي سور ساتوري، يعني كيولي فوق الطاقه ديالو ساتوري. يعني ديك لا ساتوراسيون باش غيحولها للغيوم. وهذا الشيء هذا شرحناه في لي فيديو اللي سبقوا. يطلع ملي غادي يطلع هنايا شنو غادي يوقع؟ هذاك الغولياف، هذاك الهواء السخون اللي غادي يطلع لنا لهنا غيطلع اوميد، غادي وكيطلع غادي وكيبرد، غادي وكيطلع غادي وكيبرد، حتى غادي يولي لنا الغيوم، حتى غادي يشكل لنا هنا واحد الغيوم. يعني ديك لوميديتي كامله غيحطها في الغيوم. وهنا اش غيولي عندنا؟ غيولي عندنا الهواء بارد او سيك. واخ هذاك الهواء هذا اللي سيك حيت خلانا هنايا سميتو. هاد الغيوم هادو بعدا شنو غيديروا لنا؟ غادي يديروا لنا تساقطات. هاداكشي علاش قالوا لنا هنايا لي غولياف ا اون غروند انفلونس سور لي بريسيبيتاسيون. هذا هو الشرح ديالها علاش لي بريسيبيتاسيون راه على هذا الشيء هذا. وهذا الهواء هذا اللي كيمشي ساك كيمشي لهنا كيعاود يرجع، كيعاود يرجع، كيعاود يرجع. هذا ساك. وهنا مثلا النباتات اش غيوقع لهم؟ غيرد الحياه قاحله في هذه الجهه هذه، حيت واخا هو بارد ولكن ساك، فهمتي؟ ما فيهش الماء، يعني غينشف الدنيا تماك. المهم هنا غادي نفهمتكم هنايا كيفاش كيوقع لي بريسيبيتاسيون، كيفاش كيوقعوا. Ce phénomène s'appelle l'effet organographique ou l'effet de Faune. هذا l'effet organographique يعني جاي من لي غولييف، ولا l'effet de Faune هذه السميه ديالو. Lorsque le vent rencontre une montagne plus ou moins perpendiculaire، يعني ملي كتلاقى مع شي مونطاني كتكون شويه بيربونديكولير، عندها هاد لا فورم هادي تقريبا كتكون واقفه، يعني ماشي كتكون هكا دايره، ماشي مونطاني بحال هكا، حيت هاد المونطاي بحال هكا يقدر ما فهمتي ما غيلوحش لنا الريح الفوق، فهمتي؟ الريح حدو هنا وغادي يرجع. ولكن هذا لا، هذا الريح ملي غادي يجي غادي يطلع بيربونديكولير et suit le relief et s'élève، يعني كيتبع مع الغولييف وكيطلع et s'élève. La pression atmosphérique diminuant avec l'altitude. وهاد لا بريسيون غادا وكديمينيو مع l'altitude، ما حدك غادي وكتطلع، لا بريسيون غادا وكتهبط. et la température de l'air diminue. وهاد l'air هذا اللي طلعنا من هنايا غادي كيبقى غادي وكيبرد. Si l'humidité est assez grande au départ، إلا كانت عندنا l'humidité هنايا كبيرة بزاف، la vapeur d'eau contenue dans l'air va se condenser à partir du niveau où il atteindre la saturation. يعني ملي غتوصل لا ساتوراسيون، يعني هذيك ما حد هذاك الهواء اوميد غادي وكيطلع، ملي غيوصل للبوان ديال لا ساتوراسيون ديالو شنو غادي يوقع ليه؟ غادي تحول لينا النياج. Généralement les versants abritent du vent et plus arides que les versants au vent. هنا هاد لي فيرسون هادو نقدروا نلقاو فيهم هنايا اشجار نباتات، ولكن هادو لا،
يكونوا ميليو اريد يعني ميليو ناشف. علاش؟ حيت هذا جا هوميد من هنا جا سيك. المهم هادشي اللي كاين هنا في هاد الباراغراف هادي. L'océan mondial absorbe 2 fois plus d'énergie solaire que l'atmosphère. L'océan mondial, donc on a entre les courants marins, les courants marins, l'océan mondial absorbe 2 fois plus l'énergie solaire que l'atmosphère. يعني l'océan يعني البحار اللي كاين عندنا حنا في العالم absorbe 2 fois d'énergie solaire، يعني كيمتص لينا 2 المرات كثر من الاتموسفير، كثر من الجو، يعني كيمتص الحرارة كثر من الجو. Le transfert de chaleur et l'énergie de l'océan vers l'atmosphère se fait principalement dans les régions intertropicales. يعني ملي كيوقع واحد ليشونج، يعني واحد التبادل ديال الحرارة ما بين الماء وما بين الريح. وواحد القضية حنا كنا قلنا هنايا بان لي فون الرياح كيديو لنا السخونيه من هنا للقطب باش مكيبقاش عندنا السخونيه، ياك؟ باش كيولي معتدل الجو في الكره الارضيه كامل. من زائد الرياح كاينين لي كورون ماران، هما هادو لي كورون يعني التيارات المائيه. يعني الا كانوا سخانين هنا في التروبيكال في لا زون ايكواتوريال كيمشيو كيسافروا للبلايص اللي هما باردين وكيحطوا السخونيه ديالهم وكيعاودوا يرجعوا. اوكي، دابا غادي نفهموا مزيان هاد المسائل. L'énergie vers l'atmosphère se fait principalement dans les régions intertropicales. Le rôle des courants marins sera donc d'essayer d'égaliser au maximum cette différence. Ils distribuent une grande partie d'énergie chaleur et des régions chaudes vers les zones plus froides grâce à leur forte inertie thermique. Les eaux chaudes de surface peuvent donc réchauffer une zone et l'inverse. Ok, et non, شنو كاين؟ هنا قلنا هذاك الماء مثلا هنا هذا البحر، دابا هذا هو النيفو ديال البحر، هذا النيفو ديال البحر. هنا كاين لتحت الارض ديال البحر. لي كورون ماران ملي كيضرب الشمس هنايا راه كتسخن الماء، راه كيسخن الماء، ياك؟ ملي كيسخن الماء كيطلع الفوق، ياك؟ كيمشي في هذا السيركوي، هذا هو السيركوي ديالو، هو هذا باش تشوفوه بعينيكم. يعني هو كيمشي من هنا، كيدوز من هنا، كيعاود يسافر من هنا ويمشي هنا، يمشي يسخن هاد البلاصه ويعاود يرجع بارد. داك الماء اللي كيرجع بارد كيسخن هاد البلاصه هادي. ولكن كيفاش كيمشي يسخن وكيعاود يرجع بارد، هادشي اللي باغي نشرح لكم. دونك ملي كيسخن الماء كيمشي فوق الماء تقريبا، كيمشي هنايا تيمشي مثلا. هذا نقولوا هذا هو ليكواتور مثلا، هذا لو بول. المهم البحوره اللي جاو حدا البول، ملي كيمشي سخون كيسخن لينا هذيك السخونيه اللي فيه كيطلق لنا هنايا، ياك؟ واش كيوقع؟ كيبرد. يعني ملي غيبرد غيولي دونس، يعني غتولي عنده لا دونسيتي كبيره بحال الريح تقريبا، وغادي يهبط لنا لتحت وغادي يرجع وغادي يمشي. عاوتاني ملي غيوصل لا زون تروبيكال غيبدا يسخن وغادي يعاود يطلع، وعاوتاني غادي يرجع لبلاصتو. يقدر يرجع لهاد البلاصه، يقدر يمشي لبلاصه اخرى، يسافر لبلاصه اخرى من طريق واحده اخرى على حسب لي كونتينون، لا ديسبوزيسيون دي كونتينون سور تير. يعني افريقيا، امريكا، استراليا. يعني شوف الطريق ديالو كيفاش دايره، غادي من هنا شويه كيمشي شويه من هنا وشويه كيطلع من هنا وكيعاود يدور من هنا ويمشي من هنا. المهم كنتمناو انكم فهمتوا اليدي اللي بغيت نوصل لكم. La circulation thermo-halin كتسمى thermo-halin et la circulation permanente. يعني permanente يعني دائما ما كتوقفش. À grande échelle de l'eau, des océans engendrés par des écarts de température et de salinité des masses d'eau. علاش هنا سميناها thermo-halin؟ thermo سخونيه، halin شناهي؟ الملح، جاي من الملحه، حيت البحر فيه الملحه. كاينه واحد الدائره كتوقع ما بين الملحه ديال البحر وما بين السخونيه. نشوفوا هنا واش ذاكرينها ولا لا. engendré par des écarts température et de la salinité des masses d'eau. La salinité et la température
en effet un impact sur la densité de l'eau de mer. يعني ديك الملوحة اللي فيه وديك لا température عندها واحد لامباكت sur la densité de l'eau de mer. عندها واحد لامباكت على الكثافة ديال الماء. les eaux refroidies plongent ملي كتبرد كتهبط. les eaux refroidies plongent au niveau des hautes altitudes. يعني ملي كتبرد كتهبط au niveau des hautes altitudes. شنو كيقصدوا بلي hautes altitudes؟ يعني هنا كاين ليكواتور، هادو هما لي زالتيتود هما هادو. يعني في لي هوت التيتود كتبلونجي، يعني في هاد البلايص هادو اللي باردين، حيت هنا الماء كيمشي سخون كيكون غادي في لا سيرفاس الفوق. ملي كيوصل لي هوت التيتود يعني هاد لي هوت التيتود هما لي زالتيتود اللي كاينين الفوق. اسمحوا لي ماشي لي زالتيتود مي لي لاتيتود هما خطوط العرض. ملي كيوصل لي هوت التيتود كيغطس حيت كيبرد et descendre vers le sud وكيعاود يبرد ويعاود يرجع vers le sud. Profondeur comprise entre à des profondeurs comprises entre 1 et 3 km. يعني كيهبط لي بروفوندور ما بين 1 حتى 3 كيلومتر. Ils sont alors réchauffés sous les tropiques. وكيعاودوا عاوتاني يتشوفاو، يعني كيعاودوا يسخنوا في لي تروبيك. Ils sont alors réchauffés sous les tropiques, remontent à la surface où ils refroidissent à nouveau et ainsi de suite. Donc كيما شرحنا هنا، دونك هنايا مثلا هذا هو قلنا هو ليكواتور، كيطلع لنا الماء هنايا كيسخن كيطلع كيمشي لي زون بولير فين كاين لي هوت لاتيتود، فين كاين خطوط العرض، فين كاين لي بول وفين كاين البلايص الباردين. ملي كيبرد داك الماء وكيعطي السخونيه ديالو كيعاود يهبط لتحت وكيعاود يرجع ويعاود يطلع من الجهه في الجهه ديال ليكواتور اولا في الجهه اللي حدا ليكواتور، لي زون سو لي تروبيك. وهادشي اللي كاين في هاد الباراغراف، ونتمنى تكونوا فهمتوا كل شيء. ولا عندكم شي سؤال خليوه لنا في الكومونتير والله يسهل الامور.